سماك الله. آية. آية، شحال في عمرك؟ 20. 20. آية، 20 عام، زعما ناوية تزوجي ولا طلعتي تدوزي الوقت؟ لا لا، ناوية إن شاء الله، بإذن الله. و20 عام، صافي قررتي تزوجي؟ قرار. والديك باغي؟ عندها ماما باغا، ما بابا الله يرحمه. الله يرحمه، الله يرحمه، الله يرحمه. وماماك باغا؟ ماما باغا، ما عندهاش مشكل. آه، OK. واخا، وانت شنو تديري دابا في الحياه؟ كتقراي، كتخدمي، اش كديري؟ كنقرا العام الثاني ديال infirmière polyvalente، ودايره la fac droit privé، عندي bac sciences physiques. مزيان، يلا يسهل عليك. وشنو، فين ساكنة انت؟ بن سليمان. بن سليمان، تحية الناس ديال بن سليمان. انت الاصل ديالك من تما ولا غير ساكنه؟ لا، الاصل ديالي من هنايا، من بن سليمان، وانا زايدة في الرباط. هاكا مزيان. وانت يا فايت في الزواج؟ لا. ما عمرك ما تزوجتي؟ ما عمري ما تزوجت. هاكا واخا. وانت عزبه؟ عزبة. زكاي زكاي، زكاي على بنتي، بقيت تلعبي بصباعك تما. قولي لي، هاد السيد اللي باغا تزوجي به، شحال خصو يكون في عمره؟ من 25 حتى 30. ما بين 25 عام حتى 30 عام. 30 عام انا. ها، وانت البلية ما مبلياش، الكارو ولا داك الشراب ولا الشيشة ولا نفيحه، ما لا. دير حتى حاجه؟ لا لا. الصلاة تصلي ولا ما تصليش؟ كنصلي وكنقطع، mais دابا تابت عليها. ها؟ كنصلي وكنقطع، mais دابا تابت عليها، الحمد لله. تابت عليها، مزيان، الله يثبتنا واياك يا رب. وهذا السيد اللي باغا تزوجي به، شنو هما المواصفات اللي باغا فيه؟ يكون غير ولد الناس، يتقى فيا بوجه الله، يحترمني، يكون بخدمته، شي اللي طالبين. اش كتحركي تما؟ والو، من التليفون. حاجة شادة. كتخرج عندك تما. لا، غير مشة. ما علاش كدير؟ كتبقى تحرك، دير هكا في الكرسي. فين هي؟ كتلعب، ها هي، عاد فين هربت؟ هاي هاي. ناري ناري، كي هزاتها؟ منين هزيتها؟ من ودنيها؟ كيفاش هزيتها؟ من هنايا، من البلاصة فين هزيتها من كيهزوها. هنا، من القرفاطه. ناري، ديرها تخلعني هادي. حيت علاش الا ما هزيتهاش هكاك غتقمشني. عندها تشتي كي هزاتها. داير يكون شافك منظمة ديال الحيوانات، شوفي كي يديروا لك. لا، زيدها شويه، راه غتقمشني. كتنعس معاك في البيت؟ آه. كتنعس معاك في البيت؟ بعد تسلم عليك ماما السرفقيه، لا. ماماك فين هي؟ ولا من تما، بلا ما تباني، لا سلمي من تما. سلام الحاجه. هضري. كي دايرة بخير؟ حشمات. وانت غادي ما حشمات. تعمري اتاي، ما تحطي لنا بيضات مسلوقين، ما والو، ها هضري. اجي سلمي عليك. انا عارف طالع لك الضياف في راسك. سلام سرفقي. سلام، كي دايرة بخير؟ بخير الحمد لله. واش خايفة تعمري اتاي ولا؟ مرحبا، حنا اولاد الجودة والكرامه. ها هو الزاوية الكبيره. اه، وحنا بوعبيد الشرقي. الله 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 الله، دخلنا عليك بالله. آه. كي دايرة هاد البنيه؟ كي دايرة السلوك ديالها؟ كي داير شويه؟ الله يعمر لي الدار، الله يرضي عليها. كتسمع الهضره، راضية عليها؟ لا، راضي عليها. واش ياك ما مشرباك المرار في الدار، ما تغسل لك ماعن، ما تسخر ليك، ما وراه تعرف الناس اليوم ما كيبغوش يغسلوا المواعين، ولكن التياق والجميع وهذا الشيء راه مزيانه. المهم هاد المرة الا لقيتيها غايبة ولا عيطتي لها ما لقيتيهاش، غتلقايها عاد تحت شي مراية كتبدا دير العكر. آه، ضروري. لا، المكياج ما نعاودش لك، فنه في المكياج. مليا بيه. اه، عزيز على من كانت صغيره. والله يخليها لك، الله يخليها لك. الله يحفظك. الله يحفظك. واخا، تهلاي في الوالده، تهلاي فيها، تهلاي فيها. قولي لي، هزي التليفون، ما تنسمعكش مزيان. انت. ها دابا عاد قولي لي، قلت لك هاد المواصفات اللي باغا في هاد السيد. قلت لك يكون ولد الناس، يتقى فيا وجه الله، يكون بخدمته. يكون بخدمته، ما بغيتيش بيطالي؟ اه، بيطالي بيطالي، بقات الوقت دابا ديال بيطالي. اودي خويا العزيز، الله يحفظك، ما بغيتيش بيطالي. وكاين شي وحده غتبغي بيطالي؟ ايوا كاين اللي كتبغي تصبر خاص معاه يكون وتكون معاه. مسؤول، القوامة على الراجل، خاص يكون أودي عزيز، مسؤول الله. على دارو. كاينه ولا ما كايناش؟ آه، كاينه كاينه. ولا ما أودي كانش خويا، الله يحفظك. القوامة على الراجل، الا ما كانش يقد بدارو واش غندير؟ واخا، معانا آية، 20 عام، ساكنة في بن سليمان، ما عمرها ما تزوجات، كتقرا وباغا شي ولد الناس ما بين 25 عام و 30 عام. ياك هادشي كاين؟ كاين. ها شكون اللي مهتم بها؟ شكون اللي مهتم بها عنده ما بين 25 30 عام؟ شكون اللي عنده ما بين 25 عام و 30 عام ومهتم بها؟ يكتب انا نطلعوه. مهتم بها طلعني، طلعني. انت دريه، هي راه بغات راجل، تقي الله سبحانه وتعالى، هي راه خصها راجل، ما تدير بكتي. اللي مهتم بها يكتب لنا في التعليقات. واخا، تفضل يا استاذ سي اسامه، تفضل تفضل يا استاذ، طلعني، تفضل. نقصي الضحك، نقصي الضحك، انا نقصي الضحك، الضحك راه ما مزيانش بزاف، راه شوية كيدير. السلام عليكم. هذا في ميريكان ما عندوش ال réseau. الو سلمان. السلام عليكم. خويا، انت في ميريكان؟ والله. دير اخويا وجهك، دير وجهك. والله يدريك. يلا كنوكلوا الشمس. واش غدير الكاميرا ولا لا؟ دايرة كاميرا ولا الكاميرا حنا غتخلعني يا صاحبي الكاميرا نبعث لينا. السلام عليكم. الله يستفقين. ما كيبان والو، كيبان على الظلمه. والله الا معدلها بالله بلاتي. انت واش في ميريكان ولا فين كاين؟ في امريكا. راه ما عندكش ال réseau خويا، تحول تحول، راه ما عندكش ال réseau. يلا بلاتي. هاد التليفون انا مرضني يا صاحبي، ما فهمت فيه والو. وهي connexion راه كاينه مجهده، ولكن هاد التليفون انا ما فهمت فيه شي، والله ما فهمت فيه شي بالله. ها هي دريك اسلامتها بنت. كاين شي بول ديال الناقه. والله الا موجود الخير، الخير دايما باش تبارك الله. والبن. الله خويا، اتينا خويا. والزبده والخير لين موجود ديال فقيه. والحمد لله، الحمد لله. دير الكاميرا ديالك، دير الكاميرا ديالك. صافي، راني نتحول طريق، راني نتحول طريق. دير اخر الكاميرا ديالك، الله يحفظك. انا عدلت له. ميد خويا، ميد، مرحبا. دير اخر الكاميرا، دير الكاميرا. هي تحولت لواحد البلاصة فيها الرزق. هاي هاي، يلا. انت صحراوي ياك؟ والله واش الفقيه هادشي والله ما فهمت فيه شي بالله، هادشي ما. الكاميرا مفتوحه، ما كتبغي تفتح، ما فهمتش. دير اخويا على الكاميرا ديالك، دير اخويا على الكاميرا ديالك، دير اخويا الكاميرا ديالك، الله يرحم والديك. ولا ما ماشي كاين. مشكل في ال réseau، راه الهضرة كتعاود. خويا ورك على التصويره ديالك ودير والله الكاميرا. عمي ما نعرف، انا براسي والله ما فهمت هذا الشيء شنو هادشي ما يكفاش، والله ماني فاهم. يكون على ال réseau، يكون على ال réseau. واش الكاميرا ما طالعه؟ الكاميرا راهي مفتوحه، راهي مفيزكه الكاميرا فقيه. هادي ما يكتاش ولا. دير اخا وجهك اخويا، دير وجهك، دير وجهك اصاحبي، انا صيفط لك الكاميرا، دير وجهك. واش كتناز علينا هنا ولا؟ طالع دريك، باين دريك. دير اخو ها دابا. دابا باينه. هبط اصاحبي الله يرحم والديك، نبداو برزتنا الراس ديالنا. هبط اخو الله يرحم والديك. معانا آية 20 عام، ساكنة في بن سليمان، تتقلب على شي ولد الناس ما بين 25 عام و 30 عام. شكون مهتم بها يكون ما بين 25 عام و 30 عام؟ مهتم، تفضل اخويا. سامعك سامعك. تنتيا راه ما تبتيش، الله يرزقنا واياك الثبات. اتبتي شويه، تبتي اتبتي وحصني، حط ايدك التليفون مني طلعتي وانت تتزقزقي. الو. نحط. السلام عليكم. الو. والسير فقيه. الو. السلام عليكم. دير خوجك. صيفطنا الكاميرا السير فقيه. ما عندكش الكاميرا، هبط هبط، ما عندكش كاميرا. اللي باغي يتزوج تكون عنده الكاميرا ديالو باش نقدر نطلعو. اللي مهتم بآية عندها 20 عام، ساكنة في بن سليمان، وكتقلب على شي ولد الناس ما بين 25 عام و 30 عام. طلعتي عيان. السلام عليكم. هضر. هضرتي. الو. السلام عليكم. Normal. راه غنشد شي برهوش غنعاود ليه الطهارة، اقسم بالله تنعاود ليه الختانه. اللي عندها شي برهوش تشدو عندها في هاد النهار، اللي عندها شي برهوش تشدو حدا امو، يتشد حدا امو، يتشد حدا امو. انا كنتبرى منكم. طلع اخويا، باغي اطلع. السلام عليكم. خويا دير الكاميرا ديالك، دير الكاميرا ديالك. انا دابت. اللي تطلع كيدير الكاميرا مباشره. اللي باغي يضيع الوقت ولا ما باغيش يطلع ولا ما عندوش ما باغيش يبان ما يصيفطش اصاحبي. خليهم اصاحبي الناس اللي. خويا مسح الكاميرا ديالك، مسح الكاميرا ديالك. مرحبا خويا، بخير لاباس؟ لاباس الله يحفظك، كلشي بخير. الله يحفظك. جلس اخويا من بعد، جلس. راهي جالس. لبس اخويا شي قويميجه، لبس شي، راك عريس. ولا ترى كنا ناعسين في الكاميرا. راك عريس زعما، واش انت غتجيب العرس هكا؟ غتجيب بيل سماطيو؟ شي قويميجه بيضاء وشي بابيون. صافي. دابا مزيان؟ لا دابا واش تبارك الله على الفرق كيدير. الله يحفظك. داير بخير لاباس عليك؟ لاباس بارك الله فيك، كلشي مزيان. اسمك الله. بخير رحال. السي رحال، نهار كبير هذا. بارك الله فيك. رحال شحال في عمرك؟ 29. 29. فين ساكنه رحال؟ كاين انا ولد فقيه مساحه ولكن كنسكن في اسبانيا. اسبانيا. وشنو تدير في الحياه؟ خدام. خدام فاش؟ امازون. امازون. فايت فيك الزواج؟ لا. كتعاود عندك الهضره. حرك شوية داك التليفون، حركو شويه. صافي. انت سمعتي النداء ديال الايه؟ لا، ما سمعتوش. ساكنة في بن سليمان وعندها 20 عام، ما عمرها ما مزوجه. نهتم بها. مهتم. واخا، قول لي، انت ما عمرك ما تزوجتي؟ لا لا. علاش؟ يا مازال مازال على الله، حيت انا كنت فاش كنت جيت حارق داكشي، كنت باقي ما صوبت اوراق، صوبت اوراق، هبطت للبلاد، جيت مشيت للبلاد وجيت عاوتاني، ودابا عاد كنفكر في الزواج ان شاء الله. هاكاك. وانت دابا مستعد للزواج؟ مستعد للزواج دابا. اشنو هو الزواج بالنسبة لك؟ كيفاش الزواج؟ استقرار. استقرار. الانسان كي باغي يستقر، كيجي يجمع راسو صافي، كيبغي يدير وليداتو. الضحى. يدير دارو. استقر في دار. اشنو هو الاستقرار؟ كيف الاستقرار؟ شرح لي مزيان الاستقرار. شنو اسمه استقرار؟ شرح لي كيفاش الزواج، شنو الزواج؟ وباغي ندخل سوق راسي، باغي نتزوج، باغي ندير وليداتي، باغي نجمع راسي. مزيان مزيان مزيان. يعني انت هذا هو النية ديالك؟ ايوا، نيتنا الحمد لله في الزواج، ونقلب على شي بنت الناس. هاكا. انت ولد الناس؟ الحمد لله. الحمد لله. يعني هاد السيدة ما داخلش معاها بنيه الغدار ولا غادي تمرضها ولا غادي غنطلع معاك هنايا. ولا غتعدى عليها ولا غادي دير معاها المشاكل؟ لا لا، وحنا ماشي ولاد المشاكل، حنا ولاد الناس. واخا. وكتصلي ولا ما كتصليش؟ ها حتى السي فقيه، ها الصلايه. الله يبارك، الله يبارك. الحمد لله. الحمد لله. كتسرح ديك الصلايه، ما كتبقاش مطويه. كيفاش كتسرح ما كتبقاش طويل؟ يعني كتسرح، ما كتخليهاش مطويه. علاش ما كنخليهاش مطويه؟ هو كنصلي وسير. يعني كتصلي ديما ولا كتصلي وتقطع؟ انا كنت قطعتها، ولكن دابا واحد شي 8 شهور باش رجعت ليها عاوتاني، شديت فيها دابا، انا يمكن دابا مسيكيه. دابا مزيان، غادي مزيان. والله يهدينا. اللهم امين يا ربي جميعا يا رب. واخا، قول لي، هاد السيدة ان شاء الله، شنو هما الشروط اللي عندك عليها؟ انا بغيت تكون بنت الناس وزكر هذاك وصافي، انا ما بغيت حتى شي حاجه. واخا، تفضل هضر معاه، تفضل. السلام عليكم. اوه حبيبي. حتى هي باقا مصدومه، ما عرفت مالها. انت فين؟ لاباس؟ شي مزيان؟ لا، راه جاوب هذا. انت ما شنو الشروط ديالك كتفرطي. في الزواج اختي؟ تسمعوني؟ لا. كنسمعوك. ما تبروطيش، اسكت. مالك مخنزره في الدري؟ لا ويلي، الله يودي، اش غنهضر فيش؟ دار ليا مسكين. ايوا راه مسكين دعقتيه، قال لك مالك مخنزره وديري. لا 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 ويدي، حاشا. يلا هضري مع هضري. قلتي سكتي وزكي، سكتي وزكي. ايوا دابا راه قلنا لك هضري، تبقاي عا ساكته. السلام عليكم. سلام. يا هضرة. مزيان؟ انا لاباس؟ كنت الحمد لله. واش انتي لاباس. باغا تزوجي ولا باغا تطلعي وصافي، يعني باغا تفلي ولا شنو؟ الا كتاب، علاش طالع لنا على ود الزواج؟ على نية الزواج. على نية الزواج بإذن الله. شنو هما الشروط ديالك في الزواج؟ ما عنديش شروط، غير الدري يكون مستقر ماديا ويتقى فيا وجه الله، وهذا ما كان. ايوا ما يكون على خير ان شاء الله. انت عجبك السيد ولا ما عجبكش؟ ما بياش، باينة فيه ولد الناس، انسان معقول. ما بيش؟ مالو لسان طير؟ كيفاش ما بيش؟ حاشا، زعما انسان مثبت معقول. ايوا الحمد لله، الله يحاشمنا. قول لي اخويا، انت شنو هما الحوايج اللي كيفرحوك في المراة، اللي تبغي المراة ديالك ديرهم؟ تكون كتصنت، ما تكونش بقى ترد الهضره، ما تكونش فيها الهضرة بزاف. اه يا ناري، اه يا ناري، دخلتي ما فيها تكونش طلوع. مكيارة. عاش، ها شوية دخلتي شغل باك. طيب زيد، ما تردش الهضره. انا عاد سولتك، ماشي انا رديت عليك الهضره. حيت النقاله ما خدامات صراحه. كيفاش عاود، شنو ما خصهاش دير؟ ما تكونش المراه ما تكونش نقاره، تكون فيها الهضرة بزاف، تبقى ترد الهضره، فهمتي؟ زيد. باش انت كتكون جاي من الخدمة عيان مدقدق، باغي تدخل للدار، باغي ترتاح، تسمع كلمات زوينين، ادخل حتى للدار بدا عليك بالهضره بالنقير. في غنوليو سير فقيه. واش بصح ولا لا؟ راني شاد دخل على النقير. ياك ما نقال انت؟ لا لا، ما فيهاش نقير. ياك مثلا انا مثلا بعدا ما كنحملش نقير. مثلا حنا نقولوا عا مثلا السي رحال، ياك؟ مثلا السي رحال حطنا التليفون وفيكسي التليفون. عندي لا، واش عندك هنا؟ انت مخشي فيها صاحبي وقريب تخرج عندنا. لا، هز التليفون، هز لي قمقم الفوق. ترى حنا بغينا نشوفوك تم، بغيت نشوفوا رجليك. تتقابل معاه، جي تقابل معاه، جي تقابل معاه. هذا مزيان. ها دابا مخير. مثلا حنا نقولوا مثلا، الله يسترنا، مثلا شي نهار هزات عليك يديها، كانت ما شعرات، هزات يديها وكانت في يديها شي مغرفه وهذا، وكطيب وتضربتها لك على راسك، اشنو انت غترد عليها؟ واش غتقول لها علاش اعمار الداري درتي هذا الشيء وانت زعما راك مولات الدار وانت مولات الشوار وتكون بعقلك؟ غتهضر معاها بعقلانيه ولا الله يسترنا الله يحفظنا؟ ما غنتفاهموش هاد اللحظات. الله يستر ويحفظ. لا لا، ما غنتفاهمش معاه في هاد اللحظة. يعني كيفاش؟ ما نكذبش عليك، غنوصل عند الدار. لا، اش دير ليها زعما؟ جات فيك مغرفه وضرباتك. ما غنضربها، ما لقيتها، ما حتى حاجه، غادي نجمع حوايجها ونوصلها عند با. ايوا المعقولة سي فقيه، نصدقوا ضاربين غادي للحبس. دغيا زعما ما تصبر معاها. مغرفه بقات تضربني هي. ها؟ تكون امي ما عمرها ضربتني مغرفه، بقات تضربني هي. وزعما ما تحاولش دير معاها شوية دير. ما كاين لا حل ولا سي فقيه. طلاق نيشان، ما كاين زعما الحل، ما كاين تهضر معاها. ما نكذبش عليك، حتى ضاربك مغرفه باقي بتهضر معاها. زعما ما تسيش معاه زعما وتقول الله يسامح. تقول الدارهم دارهم. لا والو سي فقيه، ما نكذبش عليك، ما بحال هاد الحوايج هكا ما كتبقاش الهضرة. اليوم تضرب مغرفه، غدا تضربك كوكوط. واش بان لك لاله؟ ما تنسمعوكش، حيدي يدك من الثقبه. اي واحد كتكون عنده فعل وردة فعل. وساده الثقبه ديال البوق، ساده، حيدي يدك حيدي صبعك من الثقبه، راه ساده. هاني ها. ها صافي. اش قلتي؟ اش قلتي؟ قلت لك اي واحد كتكون عنده ردة فعل، كل فعل عنده ردة فعل. كل فعل عنده ردة فعل، يعني تقدر يقول لها شي حاجة ما تعجبهاش ولا شي حاجة، تقدر تجاوب بديك الطريقة. فهمتي؟ يعني حتى واحد ما كيتقدر يتحكم في راسو 100%، الله اعلم. ناري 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 ناري، الطلقات حتى هي. كيفاش زعما مثلا جا عندك نطلق، ماشي غنقول لك لدرجة نضرب راجل، انا ما نقدرش نضرب راجل لديك الدرجة. مثلا هو دخل من الخدمة، طالع ليه الدم، طالع ليه الكاس، ضرب داك الباب برم، دخل قال لك هذيك المرقوطه ديري واحد كاس ذاتي تسلقي به ان شاء الله، اش غتردي عليه؟ نطيبو ونسكت، نخليه حتى يبرد ونمشي نهضر معاه ديك الساعة، علاش يقول ديك الهضرة ولا يكون معصب، ولكن حتى يهدى حتى يتكالما. حيت لا هضرنا وحنا معصبين، انا غنتعصب من ديك الهضره، هو اصلا جاي معصب، غنوضوا المشاكل ولا والو. يعني تخليه تيبرد. تيبرد. شوف النقاش كيتحل، حتى بنادم كيتكالما، كيعرف راسو اشنو دار. يقدر ديك اللقطة دخل معصب، طاري ليه شي حاجه، دار ديك réaction، من بعد غادي يبرد، غادي يتنادم مع الحال، غادي يعرف راسو واش دار، غادي يقدر يجي يطلب السماحة بلا ما ندوي انا بلا والو. مثلا يعني بلا ما نوصلوا مثلا للمواصل غنوضوا الرساله. مثلا السيدي رحال، مثلا السي رحال دخلتي مثلا الخدمه، راك عارف مساكن العيالات مرة في الشهر تيمرضوا، ديك المرضى الشهر تيوليو يدخلوا يخرجوا في الهضره، ما يعرفوا ما يقولوا. دخلتي لقيتيها ماشي لاحت لك شي كلمة خايبه، حتى هي لاحت لك كلمة خايبه، صافي تناقشوا بجوج، مشيتي انت مول العقل، مول الشوار، مول الراجل، مول الدار، مشيتي غتمشي عندها باش تقاد معها، تقاد مع الخاطر. ها انت مثلا دخلتي دابا، انت دخلتي ياك؟ دخلت سير. فين دخلتي؟ دخلت الدار. ها انت داخل دابا، واش دخلتي ولا ما دخلتي؟ داخل داخل، ها سير على الله. ها دابا دخلتي، دابا انت انا خليتك، انا مخليك دابا انت داخل، قول دابا شنو غتقول مثلا، شنو كيفاش غدير؟ اش غندير؟ ولكن شنو هي قالت لي شي كلمة خايبة ولا شنو؟ انت دابا انت ما كافيش على لك دابا البوله. انت فهمني، انا ما فهمتش. شاعله هذيك البوله الحمراء ديما شاعله، تطفيه بولدها شويه. دابا انت دخلتي، انت داخل ولا ما داخلش؟ انا داخل، انا في الدار اسير. ها الله يكبر سيدي، ها انت داخل، انا مخليك داخل. دابا اش غتقول ليها؟ انتم دابا تضاربتوا بجوج، ناوي انت تحذرها، كيفاش غتحذرها؟ لا سير، نكونوا في امر واقع اسير فقيه، خلينا من داكشي. لا دابا كيفاش الطريقه، كيفاش غتحذرها انت؟ لا ما كنعرفش نحذر. حنا ماشي في الواقع دابا، حنا دابا شوف انت دابا كي غدير دابا، انت فهمني غير بعقلك، ما تفهمنيش شي حاجه، فهمني غير بعقلك، سير معايا غير بالعقل. انت كي غتهضر معاه، يعني واش غتهضر معاه مبراد؟ كيفاش غدير مثلا؟ انت داخل ولا ما داخل؟ انا ما كنعرفش نحذر. دابا واش انت دابا داخل ولا ما داخل؟ ما داخلش. انت مين غادخل اسيفقي؟ مصيبك على شوف دابا قول لي السيدة باغيها؟ باغيها. ديري لها abonner اختي، abonner معاه. درتي لها abonner؟ صافي درت لها abonner. يلا دابا شوف دابا هاد السيدة قالت لك باغا نزغرت، قالت لك ويلي ياك حل عيوني، خاصني نطلع نزغرت لهاد الناس. يلا طلعي زغرتي، ها هي الزغرته وبان صاحبي بان. ها انا. ايوا ماك ما راضيش ولا؟ راضي، علاش لا؟ ايوا صافي. فين هي الزغرات؟ ها هي طلعات تبارك الله، ما بانتلكش؟ لا تبان. ها هي طالعه صاحبي. ما ربنا تعجبنا ونسقوا مبدلين. على الله. بلاتي بلاتي هبطوا، كيفاش هاد الهضرة؟ كيفاش تعجبك وتولي مبدل؟ تماك تزغرت زعما. لا كيفاش تعجبك كيفاش؟ تزغريتها. هبط الله يغرق لك الرويد.